تعالوا هنعمل النهارده اطعم قراقيش تسقسقوها كده في الشاي بلبن الصبح في الجو الساقع بتاعنا ده. ان شاء الله تعجبكم. والمقادير اللي معايا: كيلو من الدقيق متعدد الاستخدامات، كوبايتين من السمنة والزيت على بعض، يعني ممكن تستغني عن الزيت وتضيفي سمنة بس بلدي زي ما انت عايزة. وكمان معايا يعني تقريبا كده نص كوباية سمسم، وبرضو دي براحتك. والسوائل طبعا معانا على حسب ما الدقيق بتاعنا هياخد. انا معايا كوبايتين حليب دافي، ممكن تستبدليهم بالمية عادي جدا. لكن الحليب بيدي غناوة كده للقراقيش وبيبقى طعمها حلو. كمان معايا معلقة كبيرة من الخميرة ومعلقة كبيرة من البيكنج باودر. وكمان معايا يعني معلقة صغيرة كده من حبة البركة. عايزة تزودي منها زي ما انت عايزة. على فكرة القراقيش والقرص دي نسب، والسوائل عموما نسب فيها، والسمنة كمان براحتك خالص بتحطيها. عايزة تحطي كوبايتين او تحطي كوبايتين الا ربع زي ما انت عايزة. بس مهم في الخطوات بقى بتاعة العجين والخبز، دي بتختلف طبعا في نعومة القرصة أو القراقيش، وكمان في شكل القرقوشة عامل ازاي. دلوقتي لازم أهم خطوة في للقراقيش نغلف الدقيق الأول بالسمنة. لازم يتغلف عشان لو شرب السوائل هيبقى معاكي مصمل كده وناشف، ومش هتبقى حلوة عموما يعني. فلازم تغلفي الدقيق الأول بالسمنة اللي معاكي أو المادة الدهنية. تمام كده. إن شاء الله هسيب لكم برضو كل المقادير في صندوق الوصف. دلوقتي زي ما انتم شايفين الخطوات، انا غلفت الدقيق بالسمنه وبستهم زي ما بيقولوا كده. وبعدين اختبرت كده البس معايا، لقيته بيجمع كده في ايديا كده تمام. وبعد كده حطيت كل الاضافات بتاعتي اللي هي اللبن بقى والسكر كمان. السكر نص كوبايه. وبرضو زي ما انت عايزه ممكن تقلليها تخليها ربع كوبايه بس. نص كوبايه مخليها طعمها حلو جدا، يعني ممكن تاكليها لوحدها كده من غير ما تحطيها في جبنه، او تاكليها يعني مع حتى كوبايه شاي. يعني ممكن تاخديها كده وانت واقفه، يعني بتاكليها كده وخلاص. دلوقتي زي ما انتم شايفين انا قسمت العجين بتاعي وحطيته كور كده على جنب. وبعدين ابتديت اخد كل واحده افردها وابتدي الفها كده على بعضها رول. زي ما انتوا شفتوا كده في اول واحده دي، طبعا بتخلي القرقوشه معاكي هشه وتحفه من جوه. مش مكتومه كده ومش حلوه. تمام. زي ما انت شفتي كده انا بروح لفاها رول على بعضها واسيبها برضو واكمل بقيه الخطوات في كل الكور اللي معايا. نأسف لهذا الفاصل، ونرجع تاني للخطوات بتاعتنا اللي احنا مشينا بيها. دلوقتي هناخد بقى كل واحدة من دول وهنبتدي نلفها كده رول تحت ايدينا، ونبتدي بقى في التشكيل ده زي ما انت عايزة. تعمليها بقى طويلة، تعمليها قصيرة، تلفيها بقى زي ما انت حابة بقى يعني. زي ما انت عايزه. تمام. انا قطعتها طبعا باي قطاعه معاكي، يعني بالسكينه بقى بالقطاعه ديت اي حاجه. طبعا احنا سيبناها شويه اختمرت وارتفعت معانا بعد ما اتعجنت وكده. هي في الجو دوت ممكن تقعد معاكي من ساعه لساعه ونص او ساعتين كمان على حسب. تمام. فهنا طبعا بعد ما نقطعها هنسيبها برضو تخمر تاني. ودي طبعا كل الكمية معايا اللي انا عملتها بكيلو الدقيق. ما شاء الله بتعمل كمية معاكي، يعني كيلو الدقيق هيعمل معاكي كمية حلوة. وبعد كده دخلناها بقى فرن ساخن مسبقا على درجة حرارة 180. بحطها في الرف اللي في النص وبسيبها لحد ما تاخد لون بقى من فوق ومن تحت وتتحمر معايا وتبقى بالشكل الحلو ده. طالعة ريحتها تحفة جدا، طبعا عشان مستخدمة نوع سمنة حلو. فده بيخلي ريحة وطعم كمان القراقيش معاكي او القرص بتبقى طعمها حلو، لان هي عبارة عن سمنة ودقيق. فطبعا لازم تخدميها في اللبن الرايب بقى او السمنة. فلازم الحاجات دي تبقى ريحتها حلوة. وكمان الزيت، لو هتحطي زيت لازم يبقى ريحته حلوة. ما شاء الله طالعة هشة وشكلها حلو ومش محتاجة بس غير كوباية شاي. اتمنى تجربوا الوصفة وان شاء الله تعجبكم. بس اتمنى كمان ما تنسوش تعملوا لايك واشتراك في القناة لو لسه ما اشتركتوش. وشكرا على حسن المتابعة، والسلام عليكم.